صباح الخير، كيفكن حبايبي؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب، ينعاد عليكم بالصحة وبالسلامة، والله يتقبل صيامنا وطاعتنا وطاعتكم، اللهم آمين يا رب. طبعا صبايا هون بدي أعزل الغرفة. بدي أشيل البرادي هدول كلياتهم، طبعا راح أغسلهم وما راح أرجع أحطهم، بدي أحط غيرهم. طبعا حاجتهم هدول صلن شهرين محطوطين على الشباك حاج. طبعا هلا اكيد راح تسألوا حالكم ليش عم بدل الغرفة، لانه جبت غرفة غير هاي الغرفة. طبعا هلا خلينا نبلش. اول شي لازم نصلي على سيدنا محمد وعلى آله صحبه اجمعين، وهلا خلينا نبلش. طبعا عن جد اول مرة بحس حالي اني ما حسيت بالتعب، يعني بصراحة خلصت ما طولت فيها. انا ما خليت شي، ما مسحت بالغرفة، صلى يمكن اسبوعين ما طلعته، واخيرا هلا خلصت. علقت البرادي. طبعا هدول البرادي انا اشتريتهم جداد، والغرفة نشفت، يعني نشفت على الخالص، يعني ما باركتولي، اشتريت مد جديد. اعطوني رأيكم بالتعليقات. طبعا هذا هو المجلس اللي قلت لكم عليه، هو مد عربي. طبعا التنقاية تنقايتي انا اللي نقيته. اعطوني رأيكم بالتعليقات، وقبل ما انسى ما تنسوا تحطوا لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. اكيد يحق لنا نقعد ساعة استراحة. طبعا هون طلبت سندويشتين شاورما، علبتين كولا، وصحن سلطة. طبعا هون بالسوق نحنا اخذنا سكاكر العيد، وكان لازمني شوية تعرفوا انتو حلا العيد. طبعا هون رجعت على البيت انا بعد ما تسوقنا شغلة 3 ساعات 4 ساعات لحتى رجعنا على البيت. هون جيت على البيت، هلا بدي اجهز المضيافة. طبعا المساء انا كنت جهزت المضيافة، يعني المساء جهزتها والصبح العيد. وان شاء الله كل عام وانتم بألف خير يا رب.
طبعا واخيرا هون جهزت عندي الصينية. طبعا الحمد لله جهزت كل شي انا. هلا خليني اشيلهم، بحطهم بالغرفة طبعا على الطاولة، وهيك بكون خلصت والحمد لله، وبسكر عليها. وهلأ جاهزين بتشوفوا كيف طلعت الغرفة. تفضلوا معي، وهاي نتيجة الغرفة. طبعا أنا هذا على ذوقي، كل شي على ذوقي. شو رأيكم؟ يعني صلي شهر أنا والزلمة، طبعا الخياط كل يوم يوم لا بروح لعنده لأشوف إنه خلص ولا لسه. طبعا أنا قبل العيد رحت لعنده واتفقنا إنه قبل العيد ب3 أيام باخده منه. اعطوني رأيكم هلا. أتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، وما تنسوا اللايك. بحبكن كتير، وسلام.